واخو واخو spécial dédicace هو لكل المساجين اللي خرجوا في العفو والتشريع العام والاستئناف والتعويضة. خويا جبالي فرشدة يا الأميمة رانا مساجين يا شيخ. أكل فلوس أكل فلوس من ميزانية مليارات تكون محبوسة. أكل فلوس أكل فلوس من ميزانية مليارات تكون محبوسة. أكل فلوس أكل فلوس هات التعويض هات الباكو هات الدنوس. احنا اليوم في الحكومة صوتونا انتوما باش نعاونوا البطالة والجهات المحرومة. بعد ما شدينا السجون توا باش نعمل قانون ناخذ بيه تعويضاتك كل نهار في السجون. اكل فلوس من ميزانية مليارات تكون محبوسة. اكل فلوس اكل فلوس من ميزانية مليارات تكون محبوسة. اكل فلوس اكل فلوس هات التعويض هات الباكو هات الدنوس. على الميزانية امسح مات باش الشيخ حنينات بدي نعرف الدوفيز يفرقوا علينا التعويضات. يا حبيبي عالشيخات هذه مش انتخابات هذه لعبة يا مجنون ما نصيرها بحلو مليون. ما تكفيش الوزارة للتعويض على الخسارة. هات الكاش هات الكاش مات فيه كل النبارة. الحكومة والتسيسي هذه خرافة ام السيسي. وش عليك في الجمهورية تعطينا ميزانية. اكل فلوس اكل فلوس من ميزانية مليارات تكون محبوسة. اكل فلوس اكل فلوس من ميزانية مليارات تكون محبوسة. اكل فلوس اكل فلوس هات التعويض هات الباكو هات الدنوس.